وانا في دبي وصلتني برشا معلومات حتى عليك هوني، فهمتني؟ سمعتك مش 5 على 5، راهي بها وعليها، mais انا وليا ونسترها، وليا ونسترها bien sûr. جد عليها مسكينه، جد عليها، طلعت القادر الاولاد على اساس حبت تطيحني، وليت تلعب مع القادر. ها كيف هي حكيت على بسبس وكذا وما نعرفوش ومع ورفيق، نعرف رفيق ونعرف قادر ولد الشعب. قالت له نعرف قادر ولد الشعب. العباس الكل كيف تخرج يقولوا لها يا قادر يا قادر يا قادر. مش نعود نحكي لكم الفتنة نتاع القادر، كيف انا طلعت هي حبت تكسرني بالقادر، واضح؟ كيف انا طلعت وغلبت عليها طلعت القادر، عادي normal، يخروا لي فيه الناس الكل يخروا لي. mais خليني نوضح للتوانسه، خليني نوضح للتوانسه normal، خليني نوضح للتوانسه كيف انا طلعت. فكرتوش هذيك ال période طلعت، جات نونو دعمتني، تبلوك ال compte. شبيها مش قبل طلعت الكادر؟ علاش مش من قبل طلعته الكادر؟ non، حبت تطيح بسبوس، مشى في بالها هي، مشى في بالها تتحكم في هيك وتتحكم في هيك وتتحكم في هيك، ما في بالهاش، مشى في بالها الناس الكل موبن، مشى في بالها الناس الكل طحانه. اللي انا non، اللي انا راجل، فهمت كيفاش؟ Non عزيزتي تغلط، وضعها. وانا في دبي وصلتني برشا معلومات حتى عليك هوني، فهمتني؟ سمعتك مش 5 على 5، راهي بها وعليها، mais انا وليا ونسترها، وليا ونسترها bien sûr. طيحت له قدره مسكين هذاك الراجل، قالت له شو مدخلك انت في حاجات تنساق، حتى الكلب تعمل هكا ها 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 الكلب بيا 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 بيا. مشيت فيه مشيه، مشيت فيه مشيه يا أمة محمد. أنا كان جيت كيفه ما عادش نوريه وجهي جملة. تفرجتوا عليه ال exploit ولا ما تفرجتوش عليه؟ معناتها خدمة بيك، خدمة بيك وطيشتك باش لك لاكوست، اما لاكوست باش نضربو قوني، ايش باش نضربو؟ بالمخدة، اما مخدة، اما مخدة باش نضربك بتاولة، اما التاولة نتاعك ولا ما نعرف. تخدم بيك، تخدم بيك نساء بعد تطيح لك قدرك. نسمعك، تفضل تعطيني رايك، خمسة وخميسة عليك، نقدرك كاميرا، نتناقش انا وياك، ما ديما القرار يرجع القرار لي انا، فهمتني؟ نسمعك، نحترم اش قلتو، نخمم في اللي قلته، كان الكلام اللي قلته يعجبني الله يبارك نسمعه، كان ما عجبنيش فوتوا الموضوع يا بنت الناس. C'est moi qui mets la culotte. في فرنسا يقول لك انا راني انا اللي نلبس القلصون، انا مانيش نلبس string، نلبس القلصون في فرنسا يقولوه، فهمت؟ معناتها ديما كلمة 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 الراجل. وعندي انا الراجل اللي تحكم فيه امراة عندي انا مش راجل. سبحان الله، تلقاك تكذب على ولاد حومتك وتكذب على اصحابك، وا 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 بس بوش نشرب انا bien sûr، ما خلصتش عليا انفه. انا سكرجي معروف، انا سكرجي والمحتوى نتاعي بوس وتعليق. كذبت انا مرة قلت لكم الاولاد راني انا المحتوى نتاعي ما نعرفش انا قران ورقية شرعية.